هسه الشارع وسخ، اعاده تنظيف، لازم انظفه كله حتى ارتبه ويطلع خوش، حتى ما يصير باب بيتنا وسخ. هاي انا بدي اياها شمر الزباين، انا عمي والله لا لفه اشوف هاي يذب الزباين الا اموته. سأل الزبالة ياهو ما يقول ما الناس خطية. يا الزبالة، علي الزبالة ولا داعيكني. يا هاي ليش، هاي ليش، هاي ليش اكو يا ذب الزبالة ليش؟ ما اخاف من الله، مو جاي الى كنيس انا عنك اقول لها ذب الزبالة، ها ما ابيها ليش؟ شنو ذبي ناس باين؟ والله مع الاسف تختلف السيارة. زبالة. امشي امشي، يقول لك استكفي العودة والله. وكال على وكال على ما كسر. امشي قدامي، امشي. اكلتك يا ابني، كسرك تكسر. ليش تلبس الزبالة؟ بعد تسويها؟ بعد ما اسوي. يا اخي مرة يا سويتك انت. امشي لهنا، يلا يلا يلا، امشي جي جي الحق والله. يلا ها ما تجي الناس بس باين ما تقول خطيه جاي سهل. انا عنه والله شفت مرة ثانية يذهب هنا زبالة لا موته. بس خل افتح الشلون راح ارش بالبيت حتى تصير بعد حلوة. خلنا نشعل البيت، باب البيت احسن، احسن من قاعد ننظف بيت احسن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. تمني وشاك انا دا اخابر. ليه انا ابغى اصور عليها. ولك انا عندك عمرك كلها منطقة تموت. لا بس هاي مرة تعال يمي، تعال. لا هاي الطباخة قلت لك تعال احسن لك. تعال. تعال يا ريتني. انا قلت لك بعد انت مو قلتها يا اخي مرة؟ انا ما قلت لك امشي انا ابو. يلا انا ما قلت لك امشي، امشي. امشي يلا. يصير لا شيء مقاليد الله محمد. والله يا الله دي سوي بيها مقالب إلا كثرة، شنو مال المقالب زعاطيط؟ انا نغلق الشاشة. كنا غرقني. ابغى لك لعبة انا حمودي. كان علمك تجي تفلتني؟ ها تعال. ما بالله هذين بالجهاز شنو مخابين خا مو مخابين. تعال ولا؟ ما اجي. تعال. ما اجي. ولا ما اقدر. انا ما كنت بايت على راسي وموتي احسن لي. هسه قاعد بالباب اريد غرتني اطب جوا يوسخ انا عنك.